السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم موكو أو إكس موكو إكس في فيديو جديد. طبعا هذه أول حلقة لي في سلسلة ماينكرافت على اللابتوب. أوكي نبدأ. طبعا هذا عالم توني مسويه مرة. أوكي. آه أيوه. شوف بعد ما سويت شيء. أوكي طول إن شاء الله ما يكون في لاج. أيوه الحمد لله ما في لاج ولا شيء. اوكي انا حاط صندوق ليه؟ لاني انا احب اسرع كثير واخلص اموري باسرع وقت قبل ما يجي الليل. اوكي الحمد لله بكاكس حجر. ايوه ايوه ايوه. كويس جدا. اوكي لكن ما معي فأس يا الله. انا كنت ابي الفأس. اوكي هذولي بتفيدني ان شاء الله بعدين. اوكي الحين نروح نجمع خشب باسرع وقت ونسوي لنا فأسين ونروح نكسر عشان على طول نسوي بيت. انا احب اخلص اموري في كل شيء. او دقيقة في لخبطة في. اقول لك عشان كذا حط عربي. لخبطت شوي في النظام. اوكي هجوم حط واحد وهو المفروض كليك ليفت. اوكي اوكي وهنا واحد. اوكي اذا في غلط قولوا لي لان احس شوفوا. انتهيت. اوكي شو اذا ضغطت ما يلحقني لازم اعلق عليه. اوكي ما علينا. لا ننكسر كاكس يروح علينا. اوكي نجمع شوي عشان نسوي كرافتنج تيبل. بعد كرافتنج تيبل نسوي والفأس على طول. اوكي طبعا هذه اول حلقة اكيد ما تشوفون شيء كويس ويمكن ثاني حلقة، لكن بعدها من اول ما اسوي البيت راح تشوفون ان شاء الله اي شيء يسركم واي شيء تبونه نكون حاضر ان شاء الله. اوكي خلصنا. 3 لحظة. ايوه اوكي. اوكي معنا 28 حبة حديد يكفي اوكي يكفي يكفي الايش الكرافتنج تيبل والفأس. اوكي هنا كرافتنج تيبل سويناه. اوكي كذا خلصنا كرافتنج تيبل. اوكي لكن بتأكد من شيء. اي اوكي حطين كرافتنج تيبل. الفأس كذا حبة هنا حبة هنا. اوكي تجيب كذا. طبعا في حركتين انا احب اسوي مع على كذا. طبعا في الحركة الثانية انك تخلي تشيل هذولي تحطهم هنا ويطلع لك فأس. اوكي هنا فأس. يوه ليش تروح هناك؟ اوكي كذا كويس. ما معنا سيف عشان كذا نسوي سيف. سيف واحد ان شاء الله يكفي. اوكي الفأس. كذا الفأس. اوكي كذا خلصنا كل شيء. نرتب ارانا. اوكي بالصندوق الحمد لله طلع لي بكاكس حجر.
اوكي كذا كويس. الفأس، لحظة، ايوه كذا كذا. اوكي نكسر كرافت تيبل. اوكي طبعا الفأس اللي ما يعرف ايش فايدتها ليش انا سويتها، طبعا يكسر الخشب حق الشجر بسرعة. اوكي الحمد لله، ان شاء الله ما في لاج. طبعا بستمر معكم حلقات عديدة وان شاء الله اشوف دعم منكم. اوكي هنا نكسر حجر. المفروض يعطوني ماب يا اخي. اوكي معنا الحين 12 حبة حجر، بحاول اجمع قدر الممكن. اوكي الحمد لله اصبحنا قريب من الغابة. دقيقة. اوكي ايوه. بعد ما اخذت بحاول اجمع ستاك قبل الليل واسوي البيت قبل الليل. انا بالاكس بوكس عشان اليد حقت، يعني حقت الاكس بوكس اسرع من الماوس زي كذا، فخلصت كل شيء. يعني انا بديت الساعة 12 خلصت الساعة 1. ساعة 1 سويت لي مزرعة وفي غنم وبقر وقعدت ادور جزيرة مشروم ولقيت، سويت لي بيتين. طبعا كل هذا في ساعة 1 تقريبا. البيت الثاني سويته في اليوم الثاني عشان ما امداني. فانا احب الشيء السريع والعلى طول. اوكي معنا نص ستاك كويس. طبعا اللي يسمع ستاك ولا يعرف وشو، مو بستيك ولا ستايك طبعا شوف في فرق بين ستيك وستايك اللي مكتوبه ستايك. اوكي الستايك هو العود اللي هو هذا اللي اصغر، والستيك اللحم، والستاك اوكي هنا كويس. ايه والستاك المجموعة، مثلا 64 خشب هذا ستاك خشب، بدل ما تقول 64 خشب ستاك خشب. والباكيت اللي ايش اسمه، الدلو حق المويه هذا يسمونه باكيت. انكسر الفأس الاول، ما علينا، عنده فأس ثاني. اوكي كويس هذه تفاحات. ايوه كويس. طبعا 52 حبة. اوكي بقلنا شوي نصير ستاك. طبعا الفأس لو تكسر هذا يعني غير الخشب، يعني هذا الدم حقه ينقص بعدين ينكسر الفأس، فإذا انكسر راح عليك لازم تسوي ثاني. اوكي الستاك يجيب لنا اكثر من 4 ستاكات خشب صدقي. ستاك خشب شجر يجيب لنا اكثر من 4 او اكثر من 3 ستاكات خشب صدقي. اوكي
58 59 60. الحين باقي لنا 4 خشبات ونكمل الستاك. اوكي 60 61 62 63 64 اخر شيء. اوكي 64. عندنا كرافتنج تيبل. اوكي بدأ يجي الليل. كرافتنج تيبل. اوكي كم جبلنا ستاك؟ 3 ستاكات 4 ستاكات 4 ستاكات وربع. اوكي باقي هذا. خلينا نشوف. يلا الخشب الابيض احسن شيء، لكن ماني باني في بيتي حاليا. هذا ببني بيتي الثاني. اوكي ناخذ الفأس. اوكي اظن مكان الارض حقت بيتنا كويسة جدا، جهزها ان شاء الله. اوكي حاول نبني بيتي بسرعة. لا. اوكي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اوكي مو بلازم. يلا ان شاء الله تكون الاضاءة باينة عندكم. اوكي سويت الحفار ولا لا؟ ما سويت، مو بلازم. اوكي كذا لا. اوكي 9. ان شاء الله ما يجيني كريبر صدقني فجرة اروح فيها. اوكي كذا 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 كذا. اوكي كذا سوينا اطار البيت الموب اللي انا ابى اسويه. هذا بيت الصغير. اوكي كذا 1 2 3 1 2 3. ما علينا من الفتح اللي تو بعد شوي بزينه، لكن خل احاول اخلص قبل ما يجيني زومبي او كريبر. كفخني تكفيخ. او لا قضاء. اوكي كويس كذا. طبعا كويس هذا الخشب. هذا الخشب الاصلي. خشب الغابات يجيك لونه كذا احمر، وفي خشب يجيك لونه بني بني، وفي خشب يجي لونه ابيض مثل هذا. طبعا انواع الخشب في انواع كثيرة. هذا التحديث. اوكي الحمد لله ما جاني ولا جوعة، ما جاءت الى الحين. اوكي اهم شي ان شاء الله نكمل البيت. واو طبعا ممكن بطيء في البناية، لكن شوي ما ضبط وضعي.
لان حاط اللابتوب على يعني علي، مو على طاولة، ولا ضبطت الماوس ولا شيء. اذا بتكونوا تشوفوني بطيء شوي، لكن ما علينا. اوكي كذا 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 كذا. اوكي ارتفاع 3، وسوي السقف على بلوك الثالث. اوكي الارضية انا ما اسويها، كذا تعودت اني ما اسويها الا البيوت اللي يعني بضبطها تضبيط بيوت صدقية. هذا بيت تسليكي. يلا اوكي كذا كويس. يلا اقضى الا ان شاء الله يكفي. ايوه خلصنا اطار البيت الحمد لله. فنشنا باقي السقف، باقي السقف. يو الباب ما سويت. اوكي مو بلازم باب اخر شيء. فانا نظامي ايش؟ اسوي بيتي صغير كل شيء. اسوي جنب سريري على اليمين او على اليسار كف تشعبي او منجم تشعبي. انا هذا نظامي. فالقى احيانا كفوف، اجمع موارد كثيرة جدا. عشان كذا انا اخلص اموري بسرعة، ما اروح بعيد ادبر وادور. يلا باقي 8. لا اوكي سكن. اوكي اوكي اوكي. طبعا هنا بحط شمعات بضبط وضعي، بس لكن دقيقة. اوكي خلص لو آه طبعا بيتي ما راح يكون كذا ابد، يعني بضبط درايش لكن الين ما القى صحراء. اوكي اشرفنا على الوصول على انتهاء الحلقة الاولى من سلسلة شرح ماينكرافت. طبعا الحلقة الاولى ما فيها شيء اكيد، لكن اصبروا علي شوي شوي لين ما. يلا هذا الصوت يجيب الكآبة يا اخي. اوكي كرافتن تيبل هنا. طبعا معليش انا ما احب اضبط الارضية الا في البيت الا بعدين مرة. كرافتن تيبل. اوكي باب. كنا الزومبي جاني. اوكي ما جاني الحمد لله. اوكي الباب كذا، حبة هنا وحبة هنا، حبة هنا وحبة هنا وحبة هنا وحبة هنا. طبعا في اي مكان تقدر تسويه، لكن كذا تصير حبات جنب بعض. اوكي هنا الباب. وخلصنا البيت. طبعا باقي توني ما خلصته من فوق، ويمكن بعد ما اضبط الا بعدين لما اضبط وضعي. طبعا لو تضغط على زر لايك هذا شرف كبير لي جدا، او اضافة المفضلة، فلكم شاكر. لا اهم شيء اللايك ان شاء الله والسبسكرايب. راح تشوفون حلقات كثيرة لي. والسلام عليكم ورحمة الله. كان معكم اكس موكو اكس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.